السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم معايا جديد عروض وهميزات كازيون. هاد العروض راه تبارك الله زوينة وباديه من اليوم الخامس 4 يونيو وغتبقى ان شاء الله صالحه حتى 10 يونيو 2026. يلا معايا نشوفوا احسن الهميزات اللي جابوا هاد الاسبوع وشنو اللي كاين في التوفير. نبداو على بركة الله. اول حاجة هي المعجنات المكرونيه ديال ماركة نور من الوزن 400 غرام، تبارك الله دايرين فيها التخفيض كبير ديال 42%. كانت ب7 دراهم، دابا نزلت ولات ب4 دراهم. هذه همزه زوينة بزاف. وزيد عليها العشاق الطون، كاين الطون بالصلصه الطماطم ديال 80 غرام دايرين فيه التخفيض 34%، كان ب9 دراهم ودابا دايرينه ب6 دراهم. وجابوا حتى الروز بسمنتي، باكية ديال كيلو كانت ب30 درهم ودابا دايرين ليه 23 درهم، ناقصين فيه 23%. اصحاب النظافة والتدبير جابوا منعم الملابس لازارو ديال 2 لتر، كان ب25 درهم دابا ولا ب20 درهم. وكاين حتى السائل لغسيل الملابس بيدوزه كبيرة ديال 3 لتر كانت ب60 درهم ودابا غير ب50 درهم، يعني ناقصين فيها 10 دراهم كاملة. كاين هاد جبن طري ديال 170 غرام كان 18 درهم، دابا رجعوه ب 12 درهم. وحتى هاد الزبدة هادي ديال الجودة العبار ديال كيلو تبارك الله كانت ب100 درهم ودابا طيحوا فيها رجعوها ب75 درهم، ناقصين فيها 25 درهم. جابوا هاد البطاطس المقليه المجمده كانت ب26 درهم دابا ولات 23 درهم. اما بالنسبة للمواد الاساسية اللي ما كتخطى حتى شي دار تحت الشعار خلي نهارك كله طاقه، جابوا زيت الزيتون الحرة لتر واحد 45 درهم. وجابوا حتى هاد السميد الناعم الفينو ديال صانيا خنشه ديال 5 كيلو جابوها ب39 درهم. والدقيق الفينو خنشه ديال 5 كيلو جابوه ب48 درهم. وجابوا حتى هاد ال confiture المشماش ديال البركة القرعة الكبيرة حتى هي باحسن الثمن جابوها ب24 درهم. وكاين حتى هاد ال confiture ديال ال fraise من نفس الماركة البركة داير فيه التخفيض ديال 17%، كانت ب33 درهم ودابا نزلوها رجعوها ب27 درهم، كتوفروا فيه 6 دراهم. وجابوا حتى هاد البسكويت خمسة ديال الباكيات في هاد العلبة. وكاين حتى هاد الكيك دايرين فيهم التخفيض 14%، كانت ب10 دراهم دابا ولات ب9 دراهم، ناقصين فيها درهم. وجابوا هاد الزيت المائدة 2 لتر جابوها ب32 درهم. وكاين الأرز، كاين هاد الأرز الطويل ريزو ستار فيه جوج الانواع الاصفر والابيض، الباكيه ديال كيلو غير ب 13 درهم. وهنايا كاين واحد الهمزة خطيرة ديال الاسبوع، المكرونه ديال 250 غرام دايرين فيها التخفيض خطير، دايرين فيها النص 50%، كانت ب 18 درهم ودابا طاحت ولات ب 9 دراهم، يعني نقصوا فيها 9 دراهم كاملة. وجابوا حتى هاد الصلصه الطماطم 350 غرام ناقصين فيها 15%، كانت ب 7 دراهم ودابا دايرة غير 6 دراهم. وهنايا وصلنا لنهاية الفيديو، بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي.